طريقة سهلة لزيادة المال أو جذب المال، اللي هي خزانة المال أو خزنة المال، عبارة عن صندوق خشبي، تمام؟ هذا بمجرات، ويفضل تكون أبواب مو مجرات، يعني باب هيك وينفتح من هالجهة مثلا، يعني أبواب أو باب هنا مثلا، هنا مجرة. لكن أنا بوقتها ما لقيت أبواب، يعني مجسم وبأبواب زين، يعني ما لقيت خزنة بها أبواب، لقيت بس هذه. فإذا تلقونها زين، ممكن متوفرة بالمولات، تكون أبواب، تمام؟ هسه المهم هنا تخلون أو ترسمون بالبداية، مثل ترسمون مثل ما نشوف هذه سبيكة، هذا نبات الكرز، يعني صورة سهلة، رسومات سهلة باللون الأحمر، تقدرون تاخذوا لها screen. هذه سبيكة ذهب، يعني مجسم سبيكة. هذا الروي، هاي شكل العملات، هذا هم تصميم تقدرون تاخذوا لهن screen وترسمونه. هنا هماتين اخذوا لها screen حتى ترسموها، تمام؟ سبائك ذهب، عملات، الكرز، اي تمام. زين، هذا ما متوفرة من عندها هواي، ان شاء الله نوفر لكم من عندها. زين، نجي شنو نخلي هنا؟ هنا بالمجرات تخلون مثلا وسائل اللي تزيد من جذب المال. مثلا هنا عندنا أحجار كريمة، هذا أحجار كريمة، مثلا العقيق، الأفنتورين، السترين، زين، ال amethyst. زين، هاي شوفوا هذا ال tiger، عين النمر، يعني تقدرون هذه تخلون بيها الأحجار، مو شرط تكون بكميات يعني هواي، ممكن كميات قليلة. هذا العقيق كلش حلو. زين، المهم هاي المجرة الأولى. المجرة الثانية تقدرون مثلا تخلون بيها وسائل لزيادة المال، فونغ شوي، اللي هي عملات الصينية، حبات الحظ، العداد، مجسمات سبائك الذهب، الروي. زين، هذه الوسائل تخلونها، مو شرط تكون بكمية، يعني بهذه الكمية، ممكن أقل، تمام؟ تخلونها وتخلونها بركن الوفرة. زين، هو وين ركن الوفرة؟ بالنسبة لسنة 23 يكون بالجنوب، تمام؟ باتجاه الجنوب تخلونه. زين، واذا عندكم ايضا وعاء الوفرة، انا موجودة على اليوتيوب عندي تقنية وعاء الوفرة، يعني شارحت لكم اياها، تقدرون تخلونها لتنشيط النجوم الشهرية.